صافي عاد تسمع. شحال من بلاكار؟ ربعه. راه عامر وراق وعامر اصاحبي. دابا نديرين راه حنا ما راه عامر كشوبه، راه حنا ما مسالينش هاد المشاكل ديالكم اصاحبي. انا قلت لك حميده البكي غتبعد مني، انا غنبعد منك، غتكون منك شي رد فعل دونالد ترامب وما يفكنيش معاك. ها في stream ماشي في داكشي ديال ها في الهضرة كنضحكوا صاحبي. صاحبي احمد كتسحبها بصح باسل اصاحبي، والله حتى باسل فكرت مايونيز ديال الحبس اصاحبي، والله حتى باسل. تفو كياخذها بصح وكيادي ونشوفوا هذا مالو. وسمين انت انا بالي منك، انا بالي منك وناري وطيح لي زيا. انا قلت لك بعد مني بدير réaction صافي سير دير. انا ما بقيتش غندخل نشوف الرياكشنات ديالك، سير عيش. دوينا معاك بالرجله، قلنا لك جيت تخدم في كيك، كتسحبنا دايرين لك كمين. سير راه حنا رجاله صاحبي. وبالنسبة لهاد الدري اخر جواب غنجاوبو، اخر جواب غنجاوبو وغنسد معاك خويا حميد البكي. قلتي ليهم كيك ما كيك ما كيك، انا عمرني ما قلت لشي واحد انا اعوذ بالله من قلت كلمة انا اللي دخلت لك الكيك. انا كنقول بانني انا اول واحد في المغرب وفي افريقيا. هادشي راه ماشي غرور ولا راه انا والو اصاحبي، انا راه حتال، انا راه ميخي وميخي، انا ميخي مريض في راسي صاحبي، راه مطالع بيا الله صاحبي، راه بنادم يعيش معايا دقيقة يهبل. راه سولو اصاحبي بوت فلورا كان ولا يقول لي انا كنت كنصحاب الحياة سالات مني شكت حتى طبيب نفساني ديالي، ها هو بوت يطلع يكذبني، اقسم بالله العلي العظيم. رمضان هذا اسولو الديب كيقول لي اش هاد الحياة اصاحبي كيفاش تا هكا، شتو كتصاحبونا برا stream كنضحكوا وداك الشيء، حنا راه دايرين هادشي باغيين نتونسوا. وكنقول لك بوز، ها هو كيقول لك قال لي انت الياس وهادي هضره خصها تقال، وهو يقولها بوز ما كيكذبش، هو يطلع شي نهار ويجي هنا ويقولها. قال لي الياس انت طبيب نفساني ديالي، قال لي انا كنت كنصحاب الحياة السالات الله يرضي عليك. شوف قلت يا حميد البكاي بان شي واحد ما كيك ما كيك ما كيك. اجي نوريك ال conversation اول مرة انا وكيك، ها هي باش نقفلوا هذا الموضوع. سير جيب لي شي واحد صيفط لي كيك message ياك، لا كنتي كتقول هاد الهضرة، حيت الفرق ما بين كيك كتجي عندك كتقول لك اجي انت راه بغيتك streamer، هاي ان شاء الله تشوف تكون شتي الرسالة ديالنا وهادي وهادي، انا غادي نجبد لك باش تعرف حتى اش كاين، ها باش تعرف شي مغالطات باش ما يدوزوش، باش ما تكذبش حتى على دوك البكايه اللي عندك بليتيهم بالبكا صاحبي بحال السيسي والشعب ديالو. والله كون كنتي دولة كنتي تكون ميسر اصاحبي، ودوك اللي كيتفرجوا فيك الشعب المصري مقهور، الدراويش الاسماعيلي.